3 2 1. Hello حبايبنا الكرام، كيفكم؟ ان شاء الله بخير، ان شاء الله كل شيء تمام شباب. مثل ما انتم شايفين اليوم حبايبنا رح ندخل على اللعبة ونحرق الحدث اللي نزل جديد يا اساطير لاحد المتابعين حبايبنا الكرام. So شباب ما رح نطول عليكم اكثر من هيك شباب، مثل ما انتم شايفين رح نشوف حظ هذا المتابع معلم. طبعا هون شباب رح نختار له الاشياء المهمة شباب، اللي هي هذا القميص مع الكرافيتا معلم، وهذا الشورت البلوز. Okay يا اساطير، بالنسبة لدول معلم مع صراحة ما راح شو نختار له، مو مهم. Okay خلينا نختار له هذا معلم، هذا شكله جديد، ونجيب له هذا. Okay لازم نختار 4 عناصر يا اساطير مثل ما انتم شايفين. والله طلعوا طلعوا والله شكله احلى يا معلم. خلينا نعمل confirm معلم، هيك بكون شباب دحملنا confirm للجوائز الموجودة يا اساطير. بس ولكن قبل ما نعمل confirm حبيبي لا تنسوا تصلوا على حبيبي محمد عليه الصلاة والسلام احلى ناس، لا تنسونا باللايكات وشوية برضه احلى ناس. Okay اكيد شغلك جديد داخل على المقطع وما بتعرف كيف عملت السحب. حبايبنا انا بعمل دائما مسابقات على الانستغرام شباب، بنزل دائما بوستات بعمل سحب عشوائي، وحبيبي والله تابعونا على الانستغرام، الرابط تحت بالوصف. Let's go، خلينا نرجع على الحدث معلم ويلا بينا. Okay هون يا شباب عملنا confirm، تمام. What the hell شو هذا؟ هون في مشكلة يا اساطير، عندنا شخص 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 لك شو عم بحكي انا؟ فقط واحد جوهر يا اساطير، لازم شحال جوهر معلم. Let's go. Okay خلينا نشوف معلم، خلينا نعمل refresh هون، اكيد وصلنا الجوال يا اساطير. Okay بنفس الوقت شباب خلينا نطلع لهون ونجي لهون حبايبنا نشوف الشحن التراكمي. ايه تمام، اهم شيء الشحن التراكمي. طب لك ليش هيك صوت باللعبة ما في معلم؟ قول لي. وبنفس الوقت نازل هون كان top up شباب، هون هي الثلجه الاسطورية معلم. شباب اكتبوا بالتعليقات شباب شو مكتوب، شو بالنسبة لكم مكتوب شباب، اكتبوا. انا شايف معلم مكتوب، كنت من فترة على ال live معلم اليومين اللي فاتوا وشفناهم معلم شو مكتوب شو مكتوب. انا شايف انه مكتوب معلم اسطورة اللوز. اكتبوا بالتعليقات معلم، ركزوا ركز منيح شوف شو مكتوب. اسطورة اللوز معلم، تقدم خلص معلم اسطورة اللوز، هي الثلجه اسمها اسطورة اللوز معلم. Okay خلينا نيجي لهون معلم، نجي ندخل على الحدث ونشوف شباب حظ هذا الجميل الجميل. ول مو هون، طول بالك بلاش تدوخ معلم، طولي بالك طولي بالك، هذا هو. Okay خلينا نشوف حظه معلم. طبعا شباب اهم شيء نجيب له القميص ولا هذا. Okay يا اساطير خلينا نعمل اول turn وال okay هي نعمل confirm، نشوف معلم حظه الجميل. ايوه دير بيض بيض معلم، انا شايف انه الحظ بيض معلم، ترى انا مو بدخل معلم اي حساب بشوف بيطلع لي الحظ بيض. المهم ان شاء الله يطلع لنا التيشيرت معلم. والحبيب والله. يلا بدنا الشورت والبنطال شباب، بدنا الشورت والبنطال يا اساتذة. ويلي ويلي يا اخي شو يا اخي شو هاد معلم، شو هاد يا اخي، يا اخي اعطونا ال skin يا زلمة شو هيك، روح 600 جوهره. قول لي شو طلعنا معلم، قول لي. هيك جبنا الشورت شباب، طبعا هذا الشورت شباب يعني من الشورتات النادرة كثير معلم حبيبي والله. Okay هيك بيكون جبنا الشورت معلم، اشي بلوز. Okay خلينا نكمل يا اسطى، نعمل اللفة الثانية. Okay نعمل اللفة الثانية معلم حبيبي والله بيض. Okay اللفة الثانية معلم، ان شاء الله ان شاء الله يطلع لنا ما ضربت معلم. طبعا شباب يعني حبيبي والله معلم. يلا bro يلا، هي قبل اخر وحدة، هات لنشوف. يلا روح يا جميل، بيض بيض. يلا هي اللفة الاخيرة معلم، هات لنشوف شو يطلع لنا القميص معلم، ان شاء الله القميص. يا زلمة شو هذا معلم، شو هذا يا زلمة، شو هذا يا زلمة، شيء بيض معلم. Okay okay شباب يلا نشوف نعمل لفتين. الظاهر انا حاسس انه راح يلزمنا جوار يا شباب، هيك حاسس معلم. هلا بعرف معلم يعني دائما راح توصل لاخر وحده، هات لنشوف نكمل معلم. ايوه يا جميل بيض، ايوه يا جميل. يلا يلا يلا، هل رح نجيب القميص ولا لا يا شباب؟ هل سوف نجيب القميص ولا لا يا ساتير؟ حبيبي والله يا اخي انا بعرف، انا بعرف حظي بيض معلم، انا بعرف حظي بيض، انا بعرف حظي بيض. خلينا نشحن جوهر يا اساطير، خلينا نشحن جوهر شباب، شوف حظنا معلم مرة ثانية. Let's go معلم. Okay شباب هيك بكون شحنا جوهر شباب. يلا اخر لفه معلم، هات لنشوف باللوز. يلا ان شاء الله التيشيرت. يا زلمة يا زلمة شباب انا بعرف معلم الحظ بيض معلم، مبينة من الحظ. خلينا نكمل شحن الجوار شباب، نشحن الجوار الثانيين الباقيين كمان. وبعرف معلم انا بعرف راح يطول لاخر شيء معلم، بعرف خلص راحت عليه معلم، ما راح يكفينا جوار عشان نجيب اللفة الاخيرة. Okay خلينا نشحن جوار هيك معلم، خلينا نعمل لفه معلم. Let's go. هو لازم وصلوا الجوار حبيبي والله. يعني معلم الشحن الجوار معلم سريع، بس لما شو ما بتشحن جوار سريع معلم وشو تصرفهم كمان سريع معلم حبيبي والله. Okay بيضة، يلا هات اللفة معلم الاخيرة. لا والله مو الاخيرة. يا زلمة يا زلمة يا زلمة يا زلمة شو هيك. يلا هاي اللفة الاخيرة معلم، خلص مبينة معلم نجيبها، خلص راحت خلص نجيبها معلم باللوز. حلو حلو هيك بقول جبنا حرقنا ابو الحدث شباب باللوز. Okay حبايبي تفرجوا لي تفرجوا لي على هي الشغلة معلم. والله شباب صراحة تحمستني انه ادخل على حسابي، وبنفس الوقت يعني اجيب لها شيء. والله الصراحة ما اعتقد ان عندي هدول بحسابي شباب، لازم ندخل على حسابنا ونشوف الوضع معلم. okay حبايبي، هيك بكون كمان دخلت على حسابي شباب، ندخل على الحدث نحن بحسابي كمان بنفس الوقت. حابب شوف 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 هالاشياء شباب. طبعا كان عندي اللي هي الشورت هي، مو الشورت، ايه الشورت، ونفس الوقت القميص. بس ولكن يا شباب خلينا، حبيت ادخل هيك نشوف شوف حظي معلم بهذول المعلم، كيف راح يكون حظي بهذا الحدث. ثواني نحاول نجيب الثمانية هذول بنفس الوقت شباب عشان نفرجيكم اياها حبايبنا. okay يعني عشان نستعرض لكم اياها بنفس الوقت معلم، ضروري ضروري يا اخي. هذا شو، هذا شو معلم يا اخي، مبينة يا اخي، يا اخي مبينة معلم، مبينة معلم. انا بعرف حظي بيض معلم، انا بعرف حظي بيض معلم. شوف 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 معلم، شوف شوف، بعرف بعرف مبينة معلم، مبينة مبينة، خلص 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 معلم، مبين الوضع معلم، مبين. حصلت على هي الدم اللثمه هي. حابب افرجيكم هي معلم، فرجيكم اياها شباب، طولي بالك، فرجيكم اياها. دول العناصر كلياتهم شباب نفس الوقت، كل العناصر موجودة بالحدث هذا. ويلي ويلي ويلي، يلا اضرب اضرب يا جميل اضرب. طلع بعمل skip عليه مع انه بعرف الحظ بيض مثل كل مرة. جبنا هي. okay انا هي بدي هي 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 شباب، هي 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 ابو سبحان الله يا اخي، ما بعرف شوي، اول مرة بشوفها حبيبي والله. هات لنيجي لنشوف نعمل skip يا اخي، بعرف بعرف. يلا ولو، يلا جميل، ايوه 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 ايوه. يلا فات اللفة الاخيرة معلم، طلعنا شو راح طلعنا اللفة الاخيرة؟ اللثمه الحمراء باللوز. يلا اللفة الاخيرة هي كمان معلم، نجرب هي. تمام التمام، ايوه جميل. هات لنشوف. طبعا شباب عم نحرق لهم هذا زي بحسابين شباب، يعني شايفين معلم، يعني هذا يعني عشان تشوفوا انه حظي معلم، يعني هذا هو. كمان بالتعليقات شباب كيف كان حظكم. هات لنشوف، تعال هون، اضرب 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 يا جميل، اضرب يا جميل، اضرب اضرب، ايوه ايوه. يلا اللفة الاخيرة. هذا معلم والله بعرف معلم، جبنا اللتمه هي معلم. حلو، هنطلع شباب لهون ونجي لهون شباب، حابب اشوف هذول الاشياء الجديدة. خلينا نحط شخصية ماكسيم. نجي لهون، نجي لهون. okay حابب اشوف الاشياء شباب اللي جبناها جديد. حبيبي والله معلم حلو. عنا هي شباب، هي اول وحده، عنا هي الثاني وحده، والله هي صراحة كثير كثير حلوة شباب. عنا هي ثالث وحده معلم، اشي باللوز. بس وين هي اللي هي الطربوش معلم؟ وين الطربوش؟ الطربوش وينه شباب؟ الطربوش وينه معلم؟ ما بقبلها، انا بدي الطربوش معلم، ضروري الطربوش، ضروري الطربوش شباب. وين الطربوش؟ okay هذا هو الطربوش. صراحة شباب الطربوش معلم ما اعرف شو هذا معلم، اقسم بالله ما يفهمان شيء منه. okay هذا هو الطربوش معلم، شيء باللوز. خلونا كمان شباب نفس الوقت نلبس كمان اللي هي هذا، ونشوف كيف راح يكون شكله مع القميص الابيض هذا معلم. خلينا نشوف وين هذا القميص الابيض باللوز، وين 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 راح؟ وين القميص الابيض يا شباب؟ وين هذا؟ لا مو هذا هو معلم، مو هذا، طول بالك. وين القميص الابيض معلم؟ وين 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 وين؟ اكيد هو هون، اكيد هو هون. اطلع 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 اطلع، ول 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 ول، وينه؟ وينك يا جميل؟ اطلع يا جميل، وينك وينك؟ ايوه هي هو، لا هذا هو معلم. ها حلو، هيك جبنا القميص معلم، حطينا القميص مع الطربوش. اقسم بالله شيء باللوز معلم هذا الطربوش. so حبايبنا الكرام، الله يسعدكم يا رب. الف مبروك يا شباب، ربح معنا حبايبنا. شو عجبكم مقطع اساطير؟ يعني معلم الصراحة الطربوش اشي باللوز، اللوز حبيبي والله. so الله يسعدكم يا رب، لا تنسونا باللايكات والمشاركات والبارتاجات يا حبايبنا، وبشوفكم بصفقات احلى واحلى، وبشوفكم على ال live ان شاء الله مسويات. بشوفكم على خير، تابعونا على ال live مسويات دائما. لا تاخذون شباب، هذا المقطع كان يعني شايفين ملاحظ، ما بعرف اذا حصلوا علي، كنت مستعجل كثير، اسف كثير. بشوفكم على خير، بحبكم بزاف، السلام عليكم.